وجدة تحتفل على إيقاعات إفريقيا. السلام عليكم، مساء الخير عليكم. تحية خاصة للناس المغرب، خاوتنا، أحبابنا، ناس وجدة. الحمد لله، c'est un grand plaisir. كنت معكم العام اللي فات ورانا جينا اليوم معكم ثاني السنة، سما المرة الثانية على التوالي. شرف كبير ليا أني نكون حاضر مرتين على التوالي، ونتمنى إن شاء الله ما تكونش المرة التالية. وبغيت نقول باللي الناس وجده هادو ناس عظماء، ناس كبار الله يبارك. وهذا ال festival هذا اللي راهي ندير هذا حاجة مليحة، parce que علاش حاجة مليحة؟ راهي تلاقي بين الشعوب، راه يجي فنان من الجزائر، راه يجي فنان من شغل تقدر تقول وحده افريقية. هذه وحده افريقية وراهي تكون، وراهي تصرى هنا في هذا ال festival في وجده، تلاقى ما بين الاحباب. الحمد لله يا ربي، جمهور ماشي يجي جمهور ناقص ولا جمهور قليل ولا، والجمهور تاع اليوم راه واعي. والفن هذا واش يدير؟ الفن هذا يقوي الرابط ما بين الشعوب. احنا نتمناو ان شاء الله القلوب كامل تصفى ونكونوا كاع يد وحده ان شاء الله، كما قال لك خاوه خاوه. وتحية خاصة المنظمين تاع هذا المهرجان الكبير هذا، ومدير الاعمال تاعي السيبان بن يونس الشهب. واش نقول لك ثاني، نتمنى ان شاء الله ما يخيبش املي ويكون الجمهور حاضر بقوة كبيرة، ونديروا واحد ليلة ان شاء الله اليوم ليلة كبيرة ان شاء الله. شكرا، تحية خاصة لكم ناس المغرب كامل، ناس وجده، شكرا والف شكر. وجدة تحتفل على إيقاعات إفريقيا.